الله عليه وسلم ما قال من رأى منكرا، ما قال من تجسس على منكر. هذه التربية الدينية نحتاجها الآن في تثقيف الشباب حتى مع الأبناء. بمعنى رافع بن عمرو رضي الله تعالى عنه يوم صبي صغير صحابي يمسك حجر، اسمع، ويأتي للنخلة ويرمي الحجر الأول، ثم يأتي يرمي. أنت لماذا يرمي النخل الطفل؟ ليأكل ماذا؟ رطب. تصور أنت تخرج من بيتك وتشوف ولد بيمسك الحجر وعنخل البيت والتمر، أبوك يا ابن وهرب الولد. تربية قليل الحياة ما يفهم، خذ شتايم، موسوعة جينيس في الشتايم، وما يجعل أب ولا عشيرة ولا، والتربية والدين وين أيام زمان يا شيخ؟ كان لا